السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير. هذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال وعواشر مبروكات دخل عليكم بالصحه والسلامه وكل ما كتمناو. اليوم في هذا الفيديو هذه غادي ناخذكم معايا في جوله الاكسيون. كيف ما كتعرفوا اكسيون دائما ما كتنساناش في المناسبات والاعياد ديالنا. اي حاجه كنحتاجوها كنلقاوها عند اكسيون وباثمنه جد مناسبه. بالنسبه لهاد الوقيته هذه حطوا بزاف ديال الحويجات ديال الباربيكيو. كيف ما كتشوفوا معايا الشوايات اشكال وانواع وديال الضو ولا ديال الفحم. كيف ما كتشوفوا حتى الرياج، بزاف ديال الحويجات اللي كينفعونا في العيد ديالنا، عيد الاضحى. وحتى بالنسبه للفحم، حتى هو عندهم اشكال متنوعه. هاد الشماء اللي كنشعلوا به، حتى هو عفوا المعالق اللي كتستعملوهم ولا السفافد، اي حاجه عندهم متوفره. وبالنسبه للشوايات كيف ما شفتوا معايا عندهم احجام واشكال مختلفه. كاين اللي عاليين اللي نازلين واللي مدورين مربعين، يعني كلشي الاشكال كتلقاوهم عند اكسيون وباثمنه جد مناسبه. وحتى هاد الشبكات هادو البنات اللي متبعين القناه ديالي راه سبق لي وشاركتهم معكم. صراحه رائعين عمليين. بالنسبه لهادو كتوضعهم من فوق الشوايه وكتحطوا من فوقهم اللحوم مباشره. كيف ما كتشوفوا الثمن ديالهم جد مناسب، اورو 47. وبالنسبه لهادو البنات راه كتعيدوا لهم الاستعمال، يعني كتصوتوا عليهم ديال الليدام وكتغسلوهم. في صراحه روعه. من كتحطوا فوقهم اللحم، انا رجعت كنحط من فوقهم مباشره القطبان اولا الكفته ولا الكوتليت. كتجيني سهله، غير كنقلب يعني بلا ما كنستعمل هذيك الشويه. كيكونوا السلوكه ديالها عراض وكيبقى يطيح داك اللحم على الفحم وكتطلق واحد الريحه ماشي زوينه وكيعذبنا. هذه في الصراحه جد عمليه، اللي باقي ما خداهاش ياخذها، ننصحكم بها. وبالنسبه لهذا الحجم هذا، يعني اللي عنده شويه مدوره اولا صغيره الحجم ديالو، راه تقدروا تقطعوه، راه ساهل باش يتقطع. وجبت كذلك هادو ديال التوابل. في الصراحه هاد المنظمه هذه غزاله، كيكون فيها كل شيء هكا. وحتى الاستعمال ديالهم كيكون زوين. الا بغيتو غير ترشوا ولا تستعملوا كميه كثيره كتفتحوا ديك الغلاقه. صراحه جد عمليين. انا هذه كانت خدتها لي اختي هذه شحال من المغرب. الصراحه زوينين بزاف. وجابوا حتى هاد الشكيل هذا فيهم فقط 4 في القريعه. كيف ما كتشوفوا كيديروا 4 اورو. حتى هادو زوينين. هاد الشكل هذا في النواغ. بالنسبه للجديد ديال الاواني، جابت هاد الشكل هذا. بصراحه غزالين الشكل ديالهم واللون ديالهم. بالنسبه لهادو كيف ما كتشوفوا الغرافي ديالهم، الطباصل في الاحجام ديالهم كاملين مختلفين. وحتى بالنسبه للفناجل جبتهم ديالهم. اللي يبغي ياخذ السيت كامل ينوع فيه. وفي الصراحه زعما الاثمنه ديالهم جد مناسبه. حتى لا كاليتي ديالهم غزاله. هاد السيرفيس هذا. وبالنسبه للشكيلات ديال الرخام، جابت شكيلات مختلفه وانواع ليطاجير ولا ديال لي طارت. مهم اي حاجه كتلقاوها. صراحه زوينين بزاف وثمنهم جد مناسب. انا سبق لي ديجا عندي بزاف ديال الحوايج ديال الرخام اللي خديتهم غاليين من مغازات اخرين، ولكن اكسيون دايرتهم بثمن جد مناسب. مهم غادي نخليكم مع واحد الجوله قصيره وغادي نشارك معكم المشتريات اللي خديت.
وهنايا غنشارك معكم المشتريات اللي خديتهم اليوم من اكسيون. اول شيء هاد السيت هذا ديال لي طارت، كيف ما شفتوا معايا كان عندهم في لارجونتي والدوغي. انا اختاريت الدوغي اللي يتمشى لي مع الحويجات اللي عندي. كيف ما كتشوفوا فيه سكين كبير مع هذيك المعلقه اللي كنهزوا بها لي مورسو نتاع لا طارت. بالنسبه لهادو درت لهم اكسيون فقط 2 اورو 49، ثمن جد مناسب. وخديت هاد ليطاجير هادي ديال الرخام. بالنسبه للحويجات ديال الرخام جابوا حويجات مختلفه وزوينين بزاف البنات، كيف ما شفتوا معايا في الجوله. صراحه كلهم كيعجبوا. هنايا انا اختاريت هذه في الدوغي كيف ما كتشوفوا معايا. هذاك الرخام ديالها كيكون رطب، زوينه كديروا فيها سواء حلويات مملحات، لي فخوي ولا حتى لي صالاد كيتقدموا فيها كيجيو رائعين، ولا حتى كديكور هكا في المطبخ ديروا فيها ديكورات نتاع المطبخ كتجي زوينه. وبالنسبه لهذا الفيلم اليمونتير اللي عجبني بزاف، كيف ما كتشوفوا راه فيه 300 متر، ما شاء الله كبير بزاف. سورتو في هذه الوقيته هذه سواء نتاع العيد وديال الصيف، بزاف ديال الحوايج اللي كنحتاجو نغطيوهم كندخلوهم للثلاجه كنحتاجوه بكثره. وعجبني عملي كيف ما كتشوف معايا في هاد دايرين مع هاد اللعيبه هذه اللي كتقطعوا بها. هذاك الاحمر اللي فيها هو دايرين فيه واحد لي لام وكتقطعوا بهم، يعني ما كتحتاجوش المقص او السكين باش كتقطعوهم. صراحه عملي زوين بزاف. بالنسبه لهاد لي ساشي هادو دائما كناخذهم من عند اكسيون، كيعجبوني بزاف سواء لا كاليتي ديالهم ولا حتى الحجم ديالهم. كتستعملوهم الفريزر، يعني ديروا فيهم الخضر ولا فواكه ولا حتى اللحوم. وسيرتو هاد الوقيته هادي ديال العيد غادي ينفعوكم بزاف. كيف ما كتشوفوا الحجم ديالهم جايين كبار، ديروا فيهم كيف ما قلت لكم اللحوم ولا الدجاج كينفعوكم الفريزر. ولا كاليتي ديالهم غزاله البنات، كيديروا 2 اورو 49. بالنسبه لهاد الشمع هذا ديال اللي كتشعلوا به الفحم، انا كيعجبني بزاف، دائما هو اللي كنعتمد عليه باش كنشعل به الفحم. رائع، دائما كناخذو من اكسيون، الثمن ديالو عندهم جد مناسب. وبالنسبه لهذا البرودوي هذا البنات كنصحكم به، انا سبق لي ديجا وخديته واستعملته، صراحه غزال وخديت منه بزاف. كيف ما كتعرفوا اكسيون بعض المرات كتجيب واحد البرودوي من بعد كيتقطع من عندهم. هذا انا نفعني في لي طابل ديالي، عندهم هذاك الرجلين ديال الانوكس كيبقاو بعض المرات مطاشين مضبين، من كتصوتوه كيمشيو كاع دوك لي طاش. وحتى على البوطه كاين اللي عنده ديك البوطات او الثلاجه اللي ما ديال الانوكس، من كتمسحوهم كيبقاو دوك لي طاش. هذا فقط كتصوتوه كتمسحوا بواحد الشيفون كيعطي واحد اللمعان وكيمشيو كاع دوك لي طاش. الصراحه غزال بزاف. وبالنسبه لهاد الديتول هذا انا دائما كنستعملو لا ماشينه لافي ديالي، كيعقمها وكيحيد الكالك وكيحيد حتى دوك الروائح بعض المرات اللي كيبقاو لاصقين في لا ماشين. بالنسبه لهذا اكسيون جبته بثمن جد مناسب، فقط 2 اورو 39. الريحه ديالو غزاله البنات، واللي كيعانيو من الروائح في لا ماشينه لافي غادي يعاونكم بزاف. وهاد البريزات هادو ديال الناموس البنات ما كيخطونيش من الدار، دائما كل صيف ضروري منهم. واللي ساكنين هنا في هولندا ما عارفين المعاناه ديالنا مع الصيف والناموس. صراحه غزالين هادو كينفعوا. بالنسبه لهادو حتى هما ثمنهم جد جد مناسب عند اكسيون. كتقدروا تشريهم هكا البريز بهذاك التعميره ديالو، اولا تاخذوا التعميره كل مره كتسالي. وبالنسبه لهذا البرودوي هذا راه سبق لي وجربته، بصراحه صدق رائع. موالفه كناخذ واحد الماركه غاليه ولا حتى ديال اكسيون كانت واحد الماركه زوينه، وهذا رخيص بزاف. والفعاليه ديالو رائعه. بالنسبه لهذا كيصلح للزليج ديال الجرادي، داك الخضوريه اللي كتكون في المشتى كت كيزولها بسهوله البنات. بالنسبه لهذا راه كديروا تخلطوه مع الماء، راهم دايرين تما يعني شحال كتخلطوا كتغسلوا به وكيتزال كاع ديك الخضوريه للزليج. من بعد غادي نشاركه معكم في الجرده ديالي وتشوفوا كيفاش ارجع داك الزليج. هاد التراب هذا عجبني بزاف، يعني بصراحه رائع وعملي. كتاخذوه هكا كيكون ناشف كيكون بريسي، وكيف ما كتشوفوا معايا راه كيرجع 25 يورو. كتخلطوه مع الماء وكيرجع واحد الكميه اللي كثيره فيه هكا بلا ما كتهزوا داك الثقل. موالفين كناخذوا داك التراب كيكون مفزك كيكون يعني ثقيل. وهذا زوين في الصراحه. جربته خديت وحده ورجعت خديت وحده اخرى، منين صدق لي مزيان خديت وحده اخرى.
وهاد اللمبات هادو ديال الجرده صراحه رائعين، حتى هادو كيعطيو واحد المنظر غزال للجريده. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم رائع، كيتشارجاو بالشمس اولا كديروا لهم البطاريه وكيخدموا بها زوينين. داك الشكل ديالهم غزال كيف ما كتشوفوا. من بعد ما خدمتهم كيجيو رائعين. انا حطيتهم غير فوق الطبله، كتقدروا حتى تغرسوهم مع لي بلونط كيجيو زوينين بزاف. خديت حتى هاد الشكل هذا في البيض، هذه غادي نحطها فوق الطبله حتى هي كتجي زوينه في هاد اللون هذا ابيض. حتى هي كتيليشارجا بالشمس اولا حتى كديروا لها البطاريه حتى هي كتخدم بها، كيجيو زوينين بزاف. واكسيون ما نسيتناش حتى من الحلويات، جبت بزاف ديال الانواع ديال الحلويات اللي جبتهم حلال. سورتو هاد المارشميلو كيعجب الوليدات الصغار، وكيكون الاغلبيه يعني فيه الجيلاتين، سواء جيلاتين العادي ولا ديال الحلوف. وهاد الحلويات كاملين اللي كيكونوا رطب الاغلبيه ديالهم كيكون فيهم الجيلاتين. هادو جبتهم كاملين حلال. هذاك المارشميلو نتاع الدليع المذاق ديالو رائع، وحتى هاد الحلويات هادو غزالين البنات. وجابوا حتى اللولي حتى هما جابوهم حلال، الشكل ديالهم غزال الوليدات الصغار. كانوا هادو هما المشتريات اللي خديتهم اليوم من اكسيون. نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تنال اعجابكم وتكونوا خديتوا افكار من هاد الحويجات. الا كان عندكم اي تساؤل او استفسار خليوه لي في التعليقات، اكيد غادي نجاوبكم. وبعض الحوايج اللي وعدتكم غادي نشاركهم معكم الفيديو الجاي ان شاء الله، كيف استعملتهم والنتيجه اللي عطاوني في الصراحه عجبوني بزاف. نتمنى ان هذا الفيديو هذا يعجبكم. الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.